السلام عليكم البنات. هذا هو الشكل النهائي ديال هاد الجلابه اللي كنت شاركتها معكم وقلتوا لي شاركي معنا يعني الشكل النهائي. هذا هو الشكل ديالها البنات من بعد ما تصلحات، والزواقه هي هذه. ان شاء الله البنات يطلبوا مني انني نشارك معهم هاد الزواقه، غادي نحاول انني نصورها لكم في بياسه اخرى عندي، غير هي اللي عندي فيها الحبة ولكن نفس الرشمه. ان شاء الله نحاول نصورها لكم في القريب باذن الله. والشكل ديالها هو هذا، بصراحة كيطلع هذا الشكل متميز وكيطلع زوين. وانتم البنات يعني الخدمة ملي كتكون انها رقيقه راه كتكون صعيبة في الطرز ديالها. وبصحه والراحة مولاتها، تلبسها بصحة والراحة. هذه درت فيها 44 غرزه والطول ديالها 46، يعني في الطول ديال الطوق. درت هنا طريز ديال جوج كيف ما كتشوفوا، وحتى هنايا يعني غير تطريس ديال جوج. اللون كيمشي ليا، يعني لونها الحقيقي راه عندها واحد الخضيضر زوين.